دي قطه شرازي بتبقى على سن الفطام اللي هو 50 يوم و60 يوم. نقدر نعرف سنها من اسنانها او نخمنه من اسنانها. ما بتاكلش اي حاجه، ما بتشربش لبن مثلا زي الناس ما كلها فاهمه، ما بتاكلش سمك، ما بتاكلش تونه، ما بتاكلش املاح او سكريات او اكل البيت البشري على حسب. القطط معروف عنها النظافه شويه، طريقه الحمام بتاعتها غير الكلاب تماما. بتتعلم في حاجه اسمها ليتر بوكس، بتحط لها برضو لتر اللي هو زي رمل بس بيبقى مستورد. الرمل ده بيتحط في الطبق، وبعد مش محتاج ان انت تعلمها، يعني مش محتاج تاخد منك وقت انك تعلمها تعمل الحمام في المكان ده. هو لتر بوكس كده اهو، عامل زي البودي بتاع الاطفال كده مثلا. تحط فيه رمله، الرمله دي بتمنع لك الريحه عن الروائح الكريهه والكلام ده كله. الاكل بتاعها وجبتين او 3 وجبات. بتاكل حاجات معينه بس مش مكلف. لا مش مكلف للغايه، يعني مش اللي هو مكلف جدا، وفي نفس الوقت مش رخيص قوي. هي صغيره بس ايه، هو محتاجه اكل معين تاخدها طبعا، تطلع بيها الصحه او اي دكتور بيطري تطمن عليها وتديها تطعيماتها. طبعا التطعيم اول تطعيم بيبقى رباعي، حامل 4 فيروسات. تطعم بعد كده بتاخد جرعه منشطه بعد 21 يوم او شهر، وبتاخد معاها الشهاده، وتبقى حاجه كويسه جدا في البيت.